عم قلب بالفيسبوك طلع لي خبر القوات الروسية تلقي القبض على الرئيس السوري أحمد الشرع والوفد المرافق لإله. فتحت بدي أتأكد من الخبر، ولا شفت الرئيس الشرع عم بيسلم على فلاديمير بوتين هيك يعني، ومستقبله، وبتقول القصر لإلنا ما للروس. يعني كتير حفاوة استقبال. والخبر اللي شفته تبع انه القوا القبض على الرئيس احمد الشرع، يعني كاتبين نهايته شيلوا واوصوا، هيك انه قتلوه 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 بروسيا، شيلوا واوصوا، المهم اوصوا، مين بدكم تأوصوا ما معروف، المهم اوصوا. اخ بس اخ. ولا الخبر الثاني انه بشار الاسد طلب من بوتين، الله يوفقك يعني عمي بوتين، ترى جبتوا للشرع على روسيا، بس يرحم الغوالي بلا ما تمرق الموكب قدام بيتي. ليش؟ مشان ما يزمروا له بيب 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 بيب، يحرق حريش. قالوا والله العظيم عليكم كل لهفة.